السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم حبايبي؟ ان شاء الله الكل بخير. اليوم فيديو جديد بشركة الاسطورة لبيع وشراء جميع الطيور المغردة. الشركة بإدارة الأخ العزيز علي الكعبي، عنده وجبة جديدة مال كناريات وباقي الطيور المغردة، وعنده وجبة إن شاء الله يوم الأحد أيضا تجي تسهيل الله، أيضا نصور لكم إياها. صورنا لكم هذا الفيديو، ذكرنا الأسعار، والأسعار يعني مو هاي مو نهائية. اتصلوا برقم الأخ العزيز علي الكعبي وإن شاء الله ما يقصر وياكم. اسمعوا هاي الكناريات، هذا يسموه كناري red black full تغريد قدامكم، تسمعه تشوفه بعينك يغرد، يلا تاخذه. حتى هنا بالمجموعة بالاقفاص بالمجموعة ويغردن. تريدون تاخذون من الاقفاص، تريدون تاخذون من ذني المعزولات. تحياتنا جميع المشتركين الطيبين، نتمنى لكم مشاهدة ممتعة. هذني الكناريات اوروبي crested، الزوج 50,000 نثية وفحل. اي زوج يعجبكم سعره 50,000. هذا الكناري الأحدب، هذا الكناري الأحدب 8 يسموه، فول حدبة، الزوج 70,000، الزوج 70,000 جملة مفرد. تلقوهن بشركة الأسطورة بإدارة علي الكعبي. هنا الكناري black red أو red black يصيحوا، كل فواله. فواله على التغريد، red black أوروبي، طيور كلها فواله مثل ما تشاهدون وتسمعون. الأقفاص ما شاء الله كلها متروسة. وجبة جديدة مال كناريات بأنواعها، جميع أنواع الكناريات بإدارة الأخ العزيز علي الكعبي. راح أخلي لكم رقم تليفونه واتصلوا عليه. الكناريات كلها طوالة مثل ما تشاهدون وتسمعون. بالاقفاص المجموعات ويغردن، واكو بيهم معزولات هنا فوق ويغردن. 8، هو هذا ال8 زوج 70,000 طيره وفحل. هذا كناري الفتة الفرنسي full ضخامة. هذا من زوجهن 125,000. هذا كناري برزياني يسموه full، عيني هدهن علاوي. هذا من زوجهن على شقد؟ 200، 175، اكو 150، اكو 150 full حتى ما مبين. اكو زوجهن 150، اكو 175، اكو 200. طيور كلها ضخمة، خشنات كلش خشنات. مثلي وفحال الزوج اكو 150، اكو 175، اكو 200. برزيان هذا يسمى. هنا الكناريات، هنا ايضا الفتة الفرنسي. اكو الزوج ب80، اكو الزوج 70، اكو الزوج 60، كل من وسعره. الأقفاص كلها متروسة ما شاء الله، لا قوة إلا بالله. إن شاء الله تجون يسهل وياكم. الأسعار هاي مو نهائية، بها مجال إن شاء الله. مثل ما قلنا لكم هاي الكناري المفتة الفرنسي، الزوج 60، الزوج 70، الزوج 80، كل من وسعره. هاي وجبة مال فناجز ايضا موجودة بشركة الاسطورة، جميع الالوان، super jumbo، الزوج 25,000. عيني علاوي جملة مفرد 25,000، جملة مفرد super jumbo 25,000. بيهن عصفوري، بيهن ابيض، بيهن orange، بيهن بلاكات. اي زوج يعجبكم جملة ولا مفرد 25,000. فناجز. العزيز، وجبة جديدة بشركة الأسطورة بإدارة الأخ العزيز علي الكعبي. راح أخليكم رقم تليفونه بالفيديو وموجود بالوصف أيضا، اللي يحب يتصل عليه ما يقصر وياه إن شاء الله. الأسعار مو أسعار نهائية، بها مجال. المكان الزعفرانية، عمارة الكبيسي، قرب مطعم أبو كريمة ومدرسة الحضار المتوسطة ميتية. تحياتنا لعشاق الفناجس وجميع الطيور المغردة. هذني طيور حب انجليزيات محلقات. هنا اي زوج يعجبكم سعره 140,000 وبي مجال. السلام ورحمة الله حبيبي. هذني طيور حب انجليزيات واوروبيات. اي زوج يعجبكم هنا سعره 65,000. بيهن انجليزي وبيهن اوروبي. هذني طيور الحب هاجرمو، امهات عيون حمر، جبل ورده، الزوج 200,000. للزوجات مثل ما تشاهدون هذا بيتهن، الزوج 200,000. امهات عيون حمر ذني، اوروبيات، هاجرمو، دبل ورده. هذني ايضا 200,000. وهذني ايضا 200,000. هن ثلاث ازواج صورناكم اياهن، الزوج 200,000 سعره. هاجرمو، عين حمراء، ودبل ورده. هذا البلبل اليف سعره 30,000 والقفاص. هذا فول تغريد علاوي. هذا سعره 70,000 هو القفاص. هاي المينا اليفه بيش؟ هاي المينا علاوي هاي سعرها 200,000، تحكي 20 كلمة. هي والقفص سعرها 200,000. حبيبي علاوي، هاي علاوي يقول على الضمان تحكي بالوجه، اذا ما تحكي مرجوعه. هاي الطرقات اليفات ذني وفول تغريد، اي وحده تعجبكم سعرها 150,000. اي وحدة تعجبكم سعرها 150,000. العدد 6 ذني، كل وحدة بقفص. هاي المينا قلنا سعرها 200,000، هاي على الضمان. هذا البلبل ب70,000، وهذا البلبل ب30,000. هاي الطرقة full تغريد، العدد 5 موجودات ذنة بالاقفاص هي والقفاص، الوحدة سعرها 120,000. طرقة full تغريد، هاي الوحدة سعرها 120,000. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.